يسعد اوقاتكم بكل خير يا احلى متابعين. شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بالف خير وانتم تشوفون فيديو اليوم. الاجواء اليوم بالسماء عباره عن مطر وغيوم، الاجواء كلش حلوه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدي فيديو اليوم. نقول فيديونا راح يكون عباره عن ريزو دجاج وشوربة خضروات وكذا نوع سلطة. ابتداء من فيديو اليوم راح يبدي ينزل تعليقين من تعليقاتكم الحلوة بداية كل فيديو، فكثروا لي تعليقات حلوة مثلكم حتى تنزل وتشوفوها بالفيديو الجاي. تعليقاتكم كلش حلوة ودائما بصراحة يعجز لساني عن الرد. شكرا جزيلا من القلب لكم لكل تعليق حلو تكتبوه بالقناة. نبدي بوصفة الريزو. راح يكون عندنا دجاج مقطع مكعبات بهذا الشكل أكبر أو أصغر حسب اللي انتو تحبوه. بهاراتنا عبارة عن ملح، فلفل، كمون، شوية كزبرة، قرفة، كركم وبابريكا وبهارات الدجاج، بودرة ثوم وبودرة بصل. راح نخلطهم كلهم سوا ونضيفهم على الدجاج. وياهم راح يكون تقريبا ملعقتين كبار من الخل، أي نوع خل متوفر عندكم، أبيض أو خل تفاح ماكو أي إشكال. راح نضيف صلصة صومطرة اللي هي عبارة عن ثوم وصلصة حمرا كلش طيبة. طبعا ما كثرت منها لأنه هي حارة أصلا بيها فلفل. راح نخلطهم ونتركهم من ساعة لساعتين، يعني منا الوقت الفطور على راحتنا، تتبل وتتشبع بكل النكهات اللي ضفناها. بهذا الوقت تعالوا نروح نسوي الشوربة. الشوربة عبارة عن زبدة. راح نسوي شوربة خضروات كلش طيبة ولذيذة، تقدرون تجربوها وتغيرون بيها على راحتكم. أول شي خليت بصل ويا الزبد. أول ما يبدي يذبل البصل وياخذ لون راح نضيف باقي الخضروات. أنا ضفت بوتيتا وجزر، تقدرون تضيفون بازاليا، كوسة، الذرة، أي نوع خضروات متوفرة عندكم تقدرون تشكلون وتزيدون وتنقصون حسب الأشياء اللي تحبوها. هنا عندي مرق خضار جاهز تقدرون تضيفوه، طبعا هذا بديل عن كل البهارات اللي ممكن نخليها. متوفر خلوه، ما متوفر تقدرون تستبدلوه بماجي أو بهارات مثل ملح وفلفل وكركم. راح نتركها تتهدر بعد ما ضفنا المي ونبدي نسوي التمن مالت الريزو اللي هو عبارة عن زيت بصل. أول ما يذبل البصل ويتغير لونه راح نخلي التمن. البهارات هي ملح وفلفل، كركم وشوية كمون وشوية من بهارات الدجاج. نخلطهم كلهم سوية، يعني لما ينحمس التمن كل زين راح نضيف كمية المي ونتركه يتهدر على راحته. بهذا الوقت الشوربة مالتنا جاهزة مثل ما تقول ماما دائما، طلعت الدهن مالتها يعني استوت. راح نضيف عليها شعرية أو معكرونة. طبعا معكرونة لسان العصفور أو الحروف اللي تجي كلش صغيرة هي اللي تقدرون تضيفوها وياها بهاي المرحلة. طبعا بعد ما تستوي كل الخضروات يلا نضيف الشعرية لأنه ما تاخذ وقت طويل حتى تستوي. بهذا الوقت تم استوى هماتين راح أخلي على الوجه رشة هيل. بهيجي خلصنا تقريبا كل الفطور، بقى بس نقلي الدجاج. فتعالوا نسوي مقبلات. هنا عندي ملعقتين من السكر ورشة ملح وياهم ملعقتين من الخل. راح نضيف وياهم مايونيز. عندي بس أبو الفلفل اليوم، فتقدرون تخلون أي نوع ثاني إذا ما تحبوه حار. نضيف وياه جزر مبروش ناعم، ونضيف وياه لهانا هماتين مبروشة ناعم أو مثرومة كلش ناعمة منقعتها بملح حتى نتخلص من كل القساوة اللي بيها أو حتى ما تكون خشنة أثناء الأكل. نخلطها ونتركها على صفحة لوقت الفطور. النوع الثاني هماتين لهانا وجزر، بس راح نغير الصوص. هنا عندي لبن أو الروابة الزبادي اللي تسموه هي. عندي تتبيلة لبن جاهزة عبارة عن ثوم وأعشاب كلش طيبة، تقدرون تستعملوها ويا اللبن ويا البوتيتا الشوي ويا الخضروات المشوية ويا الدجاج مشوي كلش طيبة. وين ما تضيفوها تشتغل مثل ما يقولون جوكر. نخلطها ويا الجزر واللهانة ونخليها على صفحة هماتين لوقت الفطور. احشولي تبنوا النوع اللي تحضرون كل شي وتخلصون بحيث وقت الفطور مجرد تاخذون الأشياء تصبوها لو تقعدون تصبون. طبعا أنا أوزع كل شي وأرتبها كلها بصحونة بحيث أغسل حتى المواعين الزايدة وما يبقى أي شي الوقت الفطور. وشوربتنا هماتين صارت جاهزة، تعالوا نشوفها. هذا شكلها النهائي، طعمها كلش طيب والله. أنصحكم تجربوها من صدق، بس غيروا إذا تحبون نوع الخضروات. أي شي ما تحبون تقدرون تشيلوا وتضيفون نوع ثاني. إحنا أكثر الخضروات اللي نحبها هي البوتيتا والجزر.
مرات أضيف بازاليا، مرات أضيف ذرة، هم كلش طيبة وياها. بما إنه عندي وقت بعد للفطور، فعندي هذا التمر، معجون التمر، راح أضيف وياه راشي وشوية هيل ونخلطهم سوية حتى يتكون مثل العجينة. نقدر نشكلها يا أما كرات يا أما أي شكل ثاني، فاليوم طخت ببالي إنه أسوي هذا الترتيب، فشوفوا لي الفيديو. طبعا هاي نوعية كلش قوية، النوعية اللي استعملتها بالفيديو السابق إذا شفتوا فيديو كرات التمر كانت كلش طرية ومريحة بالشغل أكثر. هاي أخذت وقت بالعجن، كانت النية أسويها كرات، بعدين خطر ببالي فكرة شافتها من زمان على نشكلها بهذا الشكل على شكل ورقة شجر، وبعدين نرتبها بالصحن. سويت مجموعة من الأوراق. طبعا أنا حسيت إنه وقت الفطور وصل وما جاي أقدر إنه بعد ما ألحق، فزغرت الماعون. نسوي شكل الوردة إنه نسوي كرات صغيرة بهذا الشكل، وبعدين نلفها على كيف الزايد من عندها راح نقصه ونتخلص من عنده، ونرتب الصحن بطريقة صحيحة. سويت كذا وردة وخليتهم. راح نضيف راشي على الوجه بعد ما رتبناه بهذا الشكل. آخر شي بقى عندي الدجاج لازم نقليه. الطحين نفس تتبيلة أو بهارات اللي ضفناها بالدجاج تماما راح نضيفها على الطحين هنا. طبعا هنا أركض ويا دوب تلحق، لأنه تقريبا صار الساعة 6:10 حرفيا وأنا كل شي مقلية بزيت كلش حار وغزير. راح نبدي نقلي كمية الدجاج عندنا إلى أن يوصل المستوى إنه يستوي ويصير لونه كلش ذهبي وحلو. طبعا هو ما ياخذ هواي وقت حتى يستوي، فلحقنا على الفطور. نبدي نصب أو نرتب الصحن بعد ما صبيت التبن. وهنا أنا عندي الدجاج خواتين صار جاهز، هذا شكله بعد ما يستوي كريسبي وطيب وكلش يحبوه أهلي بالبيت، فجربوه على طريقتي أكيد ما راح تندمون. طبعا تقدروا ترتبوه بصحن واحد أو عدة مواعين حسب عدد أفراد عائلتكم، حسب انتو الشي اللي تحبوه بالترتيب. وآخر شي راح نخلي عليه صوص المايونيز. طبعا كل مرة أخلط وياكم، أنا سويته وياكم بالقبل، نخلط مايونيز وكاتشب وشوية خردل. هذا الصوص موجود بالسوق، هو أصلا مخلوط وكامل، فراح أخليه مباشرة. وهذا النوع الثاني هماتين خاص بالدجاج، صلصة اندونيسية، هماتين طيبة بس صوص المايونيز أطيب. ولهنا أكون وصلت وياكم لنهاية فيديو اليوم. يا رب تكونوا استمتعتوا استفاديتوا غيرتوا جوي. أنا نشوفكم في فيديو جديد وأفكار جديدة وصيام مقبول إفطار شهي للجميع. يا رب، مع السلامة.